هيك بصور من ورا الإزاز في من البيت. شوف الدنيا كيف صارت، الغبرة غبرة غبرة كتير مع مطر وبرق ورعد، يعني سكرت الدنيا، مش شايفة العمارات اللي قبالي من الغبرة. هاي باب البرندة عم بزقزق، بتحرك من الهوا. سامعين صوت باب البرندة؟ الله يستر. هذا بقولوا منخفض الغدير، وشفنا على النت انه في عاصفة قمعية بالعراق بالسعودية، بظن هي اللي اجت لعنا. الدنيا مغبشة طبعا عشان صارت حمرة. شوف البرق. الحمد والشكر لك رب العرش العظيم. شتاء، شايفين الشتاء كيف؟ ما شاء الله. إن شاء الله تشتي الشتاء بقيم الغبرة، بقيم العاصفة، بقيم الرمل. يعني من الهوا بتحرك باب البرندة، قاعد وهو مسكر، الباب مسكر وبتحرك قاعد. يستر. أنا فقت على صوت باب البرندة بتحرك، عرفت إنه العاصفة بلشت. الحمد والشكر لك رب العرش العظيم. ربنا يعطينا خيرها ويبعد عنا شرها يا الله. بس يروح الطوز الغبرة هاي، يعني مش شايفة العمارات اللي قبالي، يا دوب مبينين من الغبرة من العاصفة. قوية والله قوية. طبعا اليوم خميس الساعة 3 الصبح، يوم 2/5/2024، من سماء دبي، منطقة سبورت سيتي. الرعد والبرق. مش قادرة أفتح الباب برندة، مش قادرة. الشتا كبس، عشان هيك عم بتخف الغبرة. هاي بتبين العمارات قبالي شوي. طبعا في برق بس أنا مش سامعة صوت الرعد لأنه مسكر باب البرندة زي كاتم صوت. شوفوا باب البرندة كيف بيتحرك.